اصدقاء، شوف شحال ديال الحوت تبارك الله هنايا، حوت صغير داخل من البحر دابا وداخل على هذا الواد هذا كياكل هنايا. الحوت هنايا ما شاء الله. هذا الحوت هذا الاخوان راه ديال البحر دابا، راه ماشي ديال الواد كما كتشوفوا، هذا راه واد، ولكن هذا الحوت هذا راه جاي من البحر، حيت البحر كاين هنايا هاد الجهة هادي، ودابا كيطلع الحوت كيجي لهنا كيلقى ما ياكل.